السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ كنتمنى من الله تكونوا على خير وبخير. واليوم ان شاء الله جيتكم بواحد الوصفه زوينه بزاف بزاف وصحيه ومزيانه يا البنات، مزيانه للسعله اللي هي الكحبه. حنا في الشمال كنقولوا السعله، ولكن في الداخليه كيقولوا الكحبه باش يفهم كل شيء. ومزيانه العطس اللي كيعطس بزاف، وصحيه للصدر بزاف، ومزيانه حتى الكرش اللي عنده الكرش خارجه، يعني كتنقص من الكرش، يعني مزيانه بزاف. وواحد السيده الله يكثر خيرها كانت هي اللي دايره هاد الوصفه بزاف د المرات، كديرها لوليداتها وكديرها وكانت وراتها لي. وسفيان ولدي كان كيعطس بزاف بزاف، وداومتها له مده ديال 15 يوم ما بقاش كيسعل، كانت الحساسيه قاتله ديال السعله. ودابا ملي جربتها له ما بقاش كيسعل. عندنا هنايا معلقه ديال هذا النافع، ها هو، وعندنا شويه ديال القرنفل، هذا عندي مدقوق. واللي عنده حبوب من الاحسن ما يديرش بزاف، يعني يدير واحد 5 د الحبات حتى ل6 في غراف ديال الماء، ما يقويش. وعندنا حامضه، ها هي. دابا الحامض الحمد لله موجود ومزيان، مزيان للرواح، مزيان، نتوما عارفين الفوائد ديالو. وعندنا هنا هذا جنجبيل خضر، ها هو طري، هذا مزيان بزاف بزاف. وبسم الله على بركه الله غادي نبدا معكم الوصفه كيفاش غادي نديروا لهذا الشيء. هذا غنقطعوا واحد الطرف على حسب الماء اللي غديروا، وغنقيوها البنات. راه صحي بزاف، جربوه اللي كيعطس بزاف واللي كيسعل. صلى على النبي. هاي باش نقرب لكم هذه التصوير ساهل، يعني عادي كنقيوه، راه مغسول عندي، هانتوما. بسم الله. وغنحكو، واللي بغى يقطعوا طريفات صغيورين، يعني دريرجات يقطعوا، صلى على النبي. واللي بغى يحكو حتى بالحكاكه غليظه يحكو. هو فيه ريحه مزيونه. ايوا جنجبيل كناكلوه على الرواح، شحال من مره كليناه. كتقطعي طريف وكديريه في فمك زوين، ريحه زوينه. بركه ايه. والحامضه ديالنا ما غنعصروهاش، غنحيدوا لها هذا، هانتوما، وغنقطعوها غير طريفات، غير هكذا. هو بيدو البنات سكينجبير، الا بغيتو هاد الجنجبيل تقطعوه حتى هو بحال هكذا الحامض، غتنقيوه وتقطعوه ممكن. الحامضه راه عندي كبيره بزاف، هانتوما خليت منها غير طريف صغير، بركه باش ما يجيش عاود حامض بزاف ويقهر الدراري الصغار. كنجيبوا الغراف ديال الدجاج، بسم الله، وكنديروا فيه هاد الحامض هكا، راه مغسوله البنات، غسلوه، هانتوما. وغندير هذه راه معلقه ديال حبه حلاوه ديال النافع، عفوا ماشي حبه حلاوه، راه مغسول عندي، شليته ومنشف، انا ديما كنشربو. حتى الكمون راه مزيان. وهذا غنديروا فيه غير راس المعلقه، انتم عارفين هو فيه الفوائد، هانتوما ماشي بزاف. شنو هو هذا؟ هذا عود النوار، حنا كنقولوا له القرنفل، اللي هو عود النوار. يعني باقي ما قلتيلوش الاسم ديالو؟ القرنفل لا قلتها في الاول، قرنفل. واللي انا قلت لهم اللي عنده حبوب يعمل الحبوب من الاحسن، الا كاين يعمل 6 د الحبات، 5 حتى ل7 ما يفوتهمش. في هذا الغراف كبير ديال الماء، راه كيهز يطرو ونص عندي ديال الماء. وغادي نجيبوا هاد الجنجبيل حتى هو غنخويوه في الكاس،
راه ولدي الغلي. وطيقوني يا البنات والله الا مجربه عندي ومعاوده، والله الا هاد كورونا كامله كنت كنديرها وكنشربوها في الصباح، ماشي غير في الصباح، في اي وقت. هذا الماء مغلي وخليته يبرد واحد شويه 10 دقائق على حسب. واحد المره درتو طيب بزاف وطرطق لي الكاس، هذا هو يعني المشكل. وهي لا طرطقت شويه، هذا. لا انا خليته 10 دقائق حتى ارتاح. ها هو عاود نوقفوا الا خافوا منه، ولا يعملوه في شي كاسويله حتى كيبرد ويخويوه في القرعه اللي غيشربوا منها. ها هو، ها انتم البنات حنا درنا هاد الوصفه ديالنا كتشوفوا، راه جربوها وانتم غردوا عليا الخبار. بنادم اللي كيسعل بزاف، اللي كيعطس، اللي كيضرو صدرو وكتنقص حتى من الوزن، واللي بغى يزيد فيها حتى الكمون حتى هو مزيان. غزاله يا بنات قسما بالله كانت كتعمل لنا، دائما كتعمل لنا كنبراو. ومزيانه لهاد كورونا حتى هي. الحامضه نتوما عارفينو الفوائد ديالو، سكينجبير كذلك. والقرنفل راه مهم، ما تكتروش غير القرنفل البنات، نصحكم ما تكتروش القرنفل، الا كتر بزاف كيولي مسموم. وهذه هي الوصفه ديالنا، وغنخليوها تفوت غير يبرد شويه الماء، يعني واحد ساعه ونص، هو دافي من الاحسن، واحد ساعه ساعه ونص يبدا يطلق هذا الحامض، وتبقاو تصفيو وتشربوا. منين تشوفوا الغراف نقص ديروا عاوتاني الماء سخون وزيدوا فيه، ما ترميوهش يعني حتى الغدا، حتى الغدا يعني شربوا فيه النهار كامل. وإلا ما تسالاش واخا الليل كامل، اللي بغى يشرب ما يشربش الماء عادي، يشرب من هذا، راه صحي بزاف البنات. كنصحكم تجربوه وردوا عليا الخبار.